بكم خاوتي، original chez اخينا. رانا في ال magasin تاع بليده خاوتنا، اديداس ال fillettes، enfants خاوتنا، les pointures disponibles خاوتنا، فيها من 30 حتى ل 35، من 30 ل 35 تجي هكا بال scratch، من 30 ل 35 تجي هكذا خاوتنا بال scratch. هنايا les lacets élastiques خاوتنا، هادو هما les lacets élastiques، تما ديكور برك، ماشي من بعد تربط ولا. هذا راهو في ال magasin تاع بليده. les pointures فيها من 30 حتى ل 35، من 30 ل 35. وال modèle deuxième هكذا يا خاوتنا، كيف كيف من 30 ل 35، من 30. كيما في هذا الموديل فيه من 20 حتى ل 30، من 23 حتى ل 35، فيه من 23 حتى ل 35 تجي هكذايا. les lacets هادو غير ديكور برك خاوتنا، بالي بلي مازالهم صغار ما يقدروش يربطوا les lacets، دراري صغار مع la crèche وكلش. تما حاجة شابه، حاجة هايله، فيها deux couleurs، فيها هكذا وفيها هكذا. هذه اللي تجي هكذايا فيها من 30 ل 35، والاخرى الصغيرة تاعها من 23 حتى ل 30 تجي هكذا خاوتنا، تجي هكا، تجي هكذا خاوتنا. رانا في ال magasin تاع بليده، وعندنا فيها هديه les pointures حتى الكبيرة تاعها كاينه حتى ال 40، حتى ال 40 فيها، حتى ال 40 فيها، حتى ال 40 فيها، 7 et demi، ال 8، ال 9 وال 40. تما هكذا كما يقولوا تلبس هي وبنتها كما يقولوا. خاوتنا رانا في ال magasin تاع بليده، présentation اديداس enfants disponible في ال magasin تاع بليده. شرفونا بالحضور والسلام عليكم.